الواحد. الاجتماع مع 1:10 والمجموعة كامل. donc المعلومات جاتنا كاين شخص مشبوه يروج المخدرات كيما، donc يتقدم هو المجموعة تاعو ويشوف لنا المعلومة هذه.